أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا الله، يا فتاح يا وهاب يا الله، يا سلام يا ودود يا الله، يا حنان يا منان يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا الله، يا فتاح يا وهاب يا الله، يا سلام يا ودود يا الله، يا حنان يا منان يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا الله، يا فتاح يا وهاب يا الله، يا سلام يا ودود يا الله، يا حنان يا منان يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا الله، يا فتاح يا وهاب يا الله، يا سلام يا ودود يا الله، يا حنان يا منان يا الله.